كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جيت واحد المول اللي زوين بزاف بصراحه. تايلاند فيها مولات بزاف، واحد كينسك على الاخر، واحد كينسك على الاخر. هاد المول كيتعتبر من اجمل المولات اللي كاينين في تايلاند، سميتو ايكون سيام. مول اللي زوين بزاف بزاف. شوفوا كي داير، رائع رائع رائع. فيه بزاف ديال البلايص غادي نمشيو لهم وغادي نوريكم كلشي اللي في هذا المول. نبداو الفيديو. الا كنتو اول مرة كتزوروا القناة اشتركوا وفعلوا الجرس باش يوصلكم كاع الجديد. الا كنتو في نانا ولا شارع العرب اللي كيقولوا لي شارع العرب وبغيتو تجيو لهذا المول، هذا مول ايكون سيام، كتجيو يا اما بالمترو ولا تجيو حتى بالكراب، ولكن انا كنفضل المترو. علاش المترو؟ هنايا احسن حاجة، احسن وسيلة اللي تقدروا تجيوها هي المترو. تشوفوا الزحام فيها، واخا الزحام فيها هي احسن وسيلة، حيت هنايا راه الا بديتو تمشيو في الكراب غادي توقفوا بزاف ديال الطريق، حيت الزحام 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 بزاف هنايا. بانكوك فيها الزحام بزاف بزاف. احسن حاجة الواحد يمشي بالمترو. بالنسبة اول حاجة كتركبوا من المترو، ومن المترو كيحطكم في واحد المحطة قريبه لهذا النهر اللي قدام المول، ومن بعد كتهزوا واحد ال bateau، وال bateau مجانا فابور، دايرينه على حسب المول باش يجيبكم المول. فابور ما كتخلصوا والو، ما كتخلصوا والو، كيجيكم تيحطكم حتى المول. وحتى باش تركبوا في ال bateau واحد المنظر زوين زوين بزاف بزاف بزاف. صافي هادشي اللي كاين. دابا نشوفوا النهر كي داير. هذا هو اللي كنصور دابا، هذا هو المول اللي غادي نمشيو ليه دابا، قربنا ليه. يلا غادي نمشيو دابا باش ننزلو للمول. عاملين حفلة وكده. شو تبارك الله على منظر كي داير. دايرين بحال السوق العائم اللي مشهورين هنايا في تايلاند. كاينين بزاف ديال الاسواق العائمه في تايلاند، دايرين في هذا المول، وسط هذا المول دايرين غير مصغرة كصغور. Banana مع البيض، هذا حتجربيها. ال banana مع البيض عمري ما جربتها. هذا cheese pudding. سواتيكا، هذه هي التحية الى تسمعها بزاف عند التايلانديين. اي تايلاندي غتلاقاو معاه في الطريق ولا شي حاجة غادي يسمعوا هذه الكلمة هذه بزاف. هما يعني كيعطيو الاحترام بزاف للناس وكيديروا لك هكا. ولا بغاو يقولوا شكرا كيقولوا ขอบคุณค่ะ. ما عرفتش واش نطقتهم مزيان. المهم في هذا ال rythme هذا สวัสดีค่ะ وهي مرحبا، و ขอบคุณค่ะ هي شكرا. دابا خرجنا من المول الخارج ديالو. شوفوا الخارج ديالو كيف كيداير. هنا كاين واحد النهر، انتما كتشوفوا هنا نهر، واللور هو المول قدام نهر. شفتوا المول كي داير زوين بزاف بزاف. تبارك الله. زعما المول غير هو خاصك ديري ليه فيديو بوحديتو. كنت غادي ندير لكم مع الفيديو مع الفيديو ديال المولات، ولكن دابا غادي نخلي لكم بوحديتو. غادي ندير تشوفوا دابا ورايا هنايا كاينه نافورة. كيطلقوها في واحد الوقيته اللي وقيته المهم كاين شي سوايع كيطلقوا فيها النافوره، كيكون فيها الغناء وكيكون فيها زوينة بزاف. هنا الفوق ديال المول كاين هاد القاعة هادي ديال المؤتمرات، ديال المهم قاعة وصافي. وشوفوا انتما دابا راه حنايا هذا في الدور التاسع، وشوفوا باقي كاين الفوق، باقي الدور واحد اخر، يعني غادي يكون شي 10 الادوار فيه ولا اكثر. شوفوا على منظر كي داير، منظر رائع خيال. عادو حاشاكم حدا الطواليطات، شوفوا الطواليطات ديالهم كي دايرين. تتشوفوا هادو هما الطواليطات كي دايرين، حاشاكم شوفوا كي دايرين. كده تشوفوا في هذا الفيديو هذا راه صورت لكم جوج المرات، جيت واحد النهار في الليل وصورت الليل، وعاود عاوتاني رجعت باش نصور لكم النهار باش تشوفوا الاجواء ديال النهار كي دايرين في هذا المول. داكشي علاش كتشوفوا الليل والنهار، كل ساعة كتشوفوا الليل والنهار. مهم هنايا فاش جينا المرة الثانية كانوا هاد الفرقة الموسيقية كانوا كيتدربوا صحابنا حنا واش كاين حفل، ولكن هما كانوا هي تيدربوا وصورتهم لكم. وكنتمنى يعجبكم الفيديو. هذا هو الاخر ديال الفيديو، كنتمنى يعجبكم. ولا كنتوا اول مرة كتزوروا القناة اشتركوا وفعلوا الجرس باش يوصلكم كاع الجديد. نخليكم فرجه ممتعة.